ايه رايك يا حبيبتي في الفسحه الجميله اللي انا جبتك فيها دي؟ فسحه ايه يا راجل ونينة ايه؟ انت جايبني يا اخويا في اشاره المرور وتقول لي فسحه؟ يا راجل حرام عليك، هي دي فسحه تتحسب فسحه؟ اوريكي اشاره المرور بتتعب قد ايه يا حبيبتي. بس يا حبيبتي، وانا قلت عايزك تتفسحي، قلت افسحها مش احسن المكان ده؟ انا كان مالي ومال الخروجه المنيله في 60 نيله دي؟ بقى انت يا راجل هتحسب عليا خروجه وبس على الفاضي؟ يا راجل حرام عليك، بقولك عايزة اقعد في مكان رومانسي كده وحلو وجميل، مش تقعدني في سكة المرور. انا قلت يا اخويا تفسحني فسحة جميلة كده وتوديني في مكان جميل اشم شيك هوا كده وافك عن نفسي، بدل من يا اخويا 24 ساعة محبوسة في البيت. قلت هتحطني في جنينة كده جميلة اقعد فيها، كلها رومانسية كلها حب، حواليا ورد احمر واخضر واصفر وابيض وكل الالوان الجميلة والزهور الجميلة. جايبني في مكان يا اخويا ما يعلم بالله ربنا. انت يا حبيبتي عايزه تشوفي كل الزهور بالوانها، اقعدي يا حبيبتي تتفرجي على كل الزهور بالوانها. يا مسهل الحال يا رب، ادينا قعدت يا راجل اللي عايز تشلني. مالك يا حبيبتي متنرفزه كده ومتضايقه ومش طايقه نفسك؟ تصبري على رزقك بقى يا بنتي. انت بص خالص في الشارع مش عارفه ليه كده. اول لون عدى يا حبيبتي اهو. انا شفتش ولا لون يا حبيبي لحد دلوقتي، الاصفر ولا الاحمر ولا الاخضر. ما عدى يا حبيبتي من قدامك، انت ما خدتيش بالك ولا ايه؟ تاني لون يا حبيبتي عدى من قدامك، اللون الابيض. لون ايه وبتاع ايه يا راجل؟ انت قاعد تخيلني وتقول فيه الوان عدت والوان قاعده؟ انت اتجننت يا راجل؟ انت قاعد تبص على الحريم واشكالها بالوانها؟ انت اتجننت في عقلك ولا ايه يا راجل؟ قعدت تبصبص للستات وهي ماشيه؟ الله يخرب بيتك يا بعيد. هو انت جاي تقعدني هنا في اشاره المرور وتبص على الستات وهي ماشيه؟ طب انا بقى اقول لإشارة المرور تحبسك النهارده وتخلي يومك مش معدي معايا. قولي عليك يا حبيبتي تبلغي إشارة المرور تحبسني؟ خليني اقول عليك يا حبيبي، مش تكون عليا تقوم طبعا إشارة المرور تحبسك طالما انا قاعدة جنبك مش مالية عينك وقعدت تبصبص للستات وهي ماشية ومش عامل لها اي اختبار خالص اللي انا جنبك. يا راجل عيب عليك، حط في عينك حصوة ملح شوية، ده انت راجل قليل الأدب صحيح، عايز تتربى. ايه رأيك بقى يا راجل؟ أنا مش قاعدة لك فيها أصلا، أنا مروحة البيت. وخلي بص الحريم يا أخويا حواليك تنفعك والخضرة اللي حواليك تنفعك. فسحتك منيلة بستنين. حبيبتي استهدي بالله مش كده، انت لا كده عاجبك ولا كده عاجبك، انت هتجننيني معاكي. يا أخويا سلام. هنا أنا وصلت بيتي بدل ما الراجل الهم اللي كان بيفسحني فسحة ما يعلم بقى إلا ربنا. هل يا خارجين يكفيكم شر الجايين؟ اللي خارج من جاره اتقل مقداره. لما اخش اخد نفسي بقى نفسي اتقطع من الفسحه البعيده. قالوا موديني يا اخويا فسحه حتى ركوبها مركبها لي، خلاني خدتها ماشي على كعوب رجليا. لما كعوب رجليا ورمت معفن قاعد يبص على الستات اللي رايحه ولا جايه، وانا اقول يا اختي مش واخده بالي اتاريه الراجل البصباص 40 زيقه قاعد يبص في الستات رايحه جايه، وانا قاعده كده زي الهبله والعبيطه ولا عارفه حاجه ولا محتاجه، ما عرفتش غير هو بيقول على الستات، وانا اقول ايه الابيض والاصفر والاخضر بيتكلم عليها؟ تاني بيتكلم على الستات اشكال والوان. راجل عينه زايغه، مالي حلوه اهو زي الفل، سايبالي شعري وحتى ميك اب، محدش يعرف يعمل الميك اب اللي انا عاملاه. قال جوزك يقولك يا عورة الناس كلها تلعب بيك الكورة. ايه يا اخت الراجل البصبصة بعين زيغة؟ طب لا خليه يشوف احمر ولا اخضر ولا اصفر، لا خليه ايامه ما يعلم بها الا ربنا، لا خليه يكره صنف الحريم كلها. ان ما كنتش انا لوزة وخليه يلف حوالين نفسه كده.